من بين الاشياء اللي خصنا نعرفها ما حد في لا ديريفابيليتي هو لا ديريفي دي فونكسيون، وخصوصا لا ديريفي دي فونكسيون ايزويل. يعني فاش كنقول ايزويل يعني استعماليه، عندها استعمالات متعدده اللي هي لا باز ديال ليتيود دو فونكسيون. يعني ما نقدرش انني افونسي في هذا المجال الا ما كنت عارف لا باز. دونك فاش كنقول ايزويل يعني خصها تحفظ عن ظهر قلب، ما كاينش خيار ثاني الا الحفظ، وبطبيعه الحال الحفظ هو الممارسه يعني عن طريق لا براتيك. الوغ لا فونكسيون الاولى اللي هي لا فونكسيون كونستونت اللي هي عدد، لا ديريفي ديال العدد هو زيرو. كمثال 3 لا ديريفي ديالها هو زيرو، دونك اتفقوا على هذه القضيه من الاول. الاعداد لا ديريفي ديالهم هو زيرو. بالنسبه لاكس لا ديريفي ديال اكس فقط اكس هو واحد، دونك ما كاينش امثله لانها في حد ذاتها راه هي مثال. اكس على بويسونس ان، دونك فقط كنهبط لو ان وكنقص واحد من لا بويسونس، يعني ان فوا اكس على بويسونس ان موان 1. كمثال اكس او كاري هي 2 فوا اكس على بويسونس 2 موان 1 اللي غتعطيني فينالمون 2 اكس. بالنسبه للكسر اللي هو 1 سور اكس على بويسونس ان، كندير موان ان على اكس على بويسونس ان بلس 1. كمثال 1 سور اكس على بويسونس 3 هي موان 3 على اكس على بويسونس 3 بلس 1 est égal موان 3 على اكس على بويسونس 4. بالنسبه لي فونكسيون غاسين دو اكس، دونك الغاسين دو اكس مباشره هو 1 على 2 غاسين دو اكس. بالنسبه لا فونكسيون لوغاريتم اللي هي الالين دو اكس هي 1 على اكس، وبالنسبه لاكسبونونسيال هو نفسه اكسبونونسيال دو اكس. اذا كيف ما قلنا ما يمكنش تافونسي في ليتيود دو فونكسيون انت ما حافظش هذا الطابلو. اذا هذا الطابلو ابتداء من اليوم خصك تعقل عليه عن طريق البراتيك بطبيعه الحال. دابا غنشوف لا ديريفي ديال لي فونكسيون اللي هو عباره على لا سوم او لا سوستراكسيون لا ديفيزيون لا بويسونس الالين ليكسبونونسيال. دونك غنبدا باول حاله اللي هي لا ديريفي دو لا سوم. الى عندي اف بلس او لا موان جي بريم، يعني كيكفي انني نفرق عليهم بريم لكل وحده فقط في الحاله ديال لا سوم او لا سوستراكسيون. كمثال اكس موان 1 بريم هو اكس بريم ناقص 1 بريم، دونك اكس بريم هو 1 ناقص 1 بريم اللي هو عدد اللي هو 0، دونك 1 موان 0 هو 1. بالنسبه لا ديريفي باغ ان برودوي باغ ان سكالير، يعني واحد لا فونكسيون مضروبه في عدد، يعني الى عندهم بريم يكفي ان ندير بريم فقط لا فونكسيون. يعني كمثال جوج فوا الغاسين دو اكس، كنلاحظ ان جوج ايتان سكالير يعني عدد، يعني كنخلي جوج وكنمشي لا فونكسيون كدير لها بريم. بطبيعه الحال لا ديريفي ديال الغاسين دو اكس هو 1 سور جوج غاسين دو اكس، دونك غنختازل جوج مع جوج غتبقى لي 1 سور غاسين دو اكس. لا ديريفي دو برودوي، دونك البرودوي ديال دو فونكسيون الا غندير لهم لا ديريفي، شوف هنايا ما كنديرش اف بريم فوا جي بريم، لا كندير اف بريم فوا جي بلس اف فوا جي بريم. دونك كمثال اكس او كاري فوا الغاسين دو اكس بريم، يعني كنعطي بريم اكس او كاري وكنضرب في الغاسين دو اكس زائد اكس او كاري مضروبه في الغاسين دو اكس بريم، دونك اللي غتعطيني فينالمون هي جوج اكس غاسين دو اكس زائد اكس او كاري فوا 1 سور 2 غاسين دو اكس. لا ديريفي ديال الكوسيون اللي هو عباره عن كسر، دونك شنو كندير؟ كنعطي بريم لاف فوا جي ناقص اف فوا جي بريم على جي او كاري. دونك لاحظوا ان كاين تما موا، اذا الترتيب مهم هنايا، خصني نسبق بريم الاف دونك والجي كنتليها من بعد. الوغ كمثال اكس زائد 1 على اكس، دونك اللي كيلعب لي الدور ديال اف هو اكس زائد 1، دونك هي اللي غنسبق غندير لها بريم فوا اكس ناقص اكس زائد 1 فوا اكس بريم على اكس او كاري. دونك من خلال التبسيط ديال هذه الحاله غتعطيني ناقص 1 على اكس او كاري. لا ديريفي ديال لا بويسونس، الوغ شنو كندير؟ اف على بويسونس ان بريم، كنهبط لا بويسونس اللي هو ان فوا اف بريم، كاين اللي كينساد اف بريم، يعني كندير لا ديريفي ديال اف بريم بلا بويسونس بلا والو فوا اف على بويسونس ان موان 1. كمثال اكس او كاري ناقص 1 على بويسونس 3، يعني كنهبط لا بويسونس ان اللي هو 3 فوا اكس او كاري ناقص 1 بريم فوا اكس او كاري ناقص 1 على بويسونس 3 موان 1. دونك فينالمون غتعطيني 6 اكس فوا اكس او كاري ناقص 1 على بويسونس 2. لا ديريفي ديال لا فونكسيون لوغاريتم، دونك شنو كندير؟ كنهز داكشي اللي داخل ديال اللوغاريتم كنحطو في البسط كندير ليه بريم وكنقسم على نفس داكشي اللي كيكون داخل الالين. كمثال الالين دو اكس او كاري ناقص 1 ما هو الا داكشي اللي داخل الالين اللي هو اكس او كاري ناقص 1 بريم على اكس او كاري ناقص 1. دونك كنحاول نبسط داكشي اللي في البسط
اللي هو اكس او كاري بريم ناقص واحد بريم، غتعطيني جوج اكس على اكس او كاري ناقص واحد. بالنسبه لا فونكسيون اكسبونونسيال كاين اللي كيمشي كيتغلط ليه مع لا ديريفي ديال اكسبونونسيال اكس، كيقول لك راه نفسها، لا ولكن شنو كندير؟ كنشد لا بويسونس كنهبطو لتحت كندير ليه بريم فوا ليكسبونونسيال اف. دونك كمثال اكسبونونسيال ديال اكس زائد واحد هو كنشد لا بويسونس اللي هو اكس زائد واحد كندير ليه بريم، دونك اللي هو 1 فوا ليكسبونونسيال اكس زائد واحد اللي غتعطيني اكسبونونسيال اكس زائد واحد. هنا كيبان لي ان لا ديريفي هو لا فونكسيون اللي درت لها لا ديريفي، دونك في هذه الحاله ممكن، ولكن في حالات اخرين كيبان عندي داكشي اللي كندير ليه لا ديريفي حدا ليكسبونونسيال. الوغ هادشي اللي درنا كامل كيوجهنا لواحد الحاجه اللي هو لي فارياسيون دو اف، لان لي فارياسيون دو اف كيطلب ليا انني نحسب لا ديريفي ديال لا فونكسيون، ومن خلاله كنشوف لو سين ديالها. يعني حنا دابا غنشوفوا الحالات، الا كانت اف بريم بوزيتيف على واحد لانترفال اي الوغ اوتوماتيكمون ان اف تي فونكسيون كرواسون على نفس لانترفال، والا كان لو سين ديالها نيجاتيف الوغ اف تي فونكسيون ديال كرواسون على لانترفال اي. دونك كمثال غنوتيديو لي فارياسيون دو اف. دونك اف دو اكس est égal ln دو اكس والانترفال اي هو 0 بلس لانفيني. دونك باش نعرفوا لي فارياسيون بطبيعه الحال خصنا نعرفوا لو سين ديال اف بريم، باش نعرفوا لو سين خصنا نشوفوا اف بريم هو الاول. دونك اف بريم هو ln دو اكس بريم كيف ما شفنا في الطابلو هو 1 سور اكس. دونك هاد الصيغه فاش كنلقى اف بريم راه كنحاول ديما نرفقها بكلكو سوا اكس دون اي. اوكي، يعني هاد القضيه كتكون مهمه بزاف في الورقه ديال التحرير، ديما كتبوا هذه القضيه، وقت ما لقينا اف بريم كنعاودوا نكتبوها وكنديروا كيلكو سوا اكس دون اي. دونك باش نعرف لو سين ديال اف بريم كنتوجه لانترفال اللي عطاوني اللي هو اي. دونك عندي اكس دون لانترفال 0 بلس لانفيني، الوغ اوتوماتيكمون ان اكس اكبر قطعا من 0. دونك المقام راه بوزيتيف ستريكتومون والبسط حتى هو ستريكتومون بوزيتيف، الوغ بوزيتيف على بوزيتيف راه بوزيتيف ستريكتومون. الوغ لقيت اف بريم est une fonction strictement positive quel que soit x dans i، اذا f est une fonction strictement croissante. علاش قلت ستريكتومون؟ لان عندي اف بريم اكبر قطعا من زيرو، الا كانت او تساوي كنقول لك كرواسونت مباشره. مثال ثاني اف دو اكس est égal 1 sur x، الانترفال هو 0 بلس لانفيني نفسه. دونك غنكالكوليو لا ديريفي دو اف. دونك شنو غندير؟ لا ديريفي ديال 1 sur x هو ناقص واحد على اكس او كاري كيلكو سوا اكس دون اي. الوغ المقام راه هو موجب قطعا والبسط راه هو سالب قطعا، اذا السالب على الموجب راه هو سالب. الوغ اف بريم est une fonction négative quel que soit x dans i، alors f est une fonction strictement décroissante. حتى لدابا خلصنا كل ما يتعلق بلا كونتينيويتي ولا ديريفابيليتي. الوغ دابا غنشوفوا بعض النتائج ديال هاد لي كونسيبت. لو تيوريم دو فالور انترميديير، دونك فيها جوج ديال لي تيوريم. نشوفوا التيوريم الاولى. فاش كتكون عندي اف تي فونكسيون كونتينيو لا لانترفال فيرمي ا بي، والشرط الثاني هو ان اف دو ا و اف دو بي البرودوي ديالهم ستريكتومون نيجاتيف، الوغ اوتوماتيكمون ان اف دو اكس ايكال زيرو، يعني المعادله اف دو اكس ايكال زيرو ادمي او موان اون سوليسيون الفا على لانترفال اوفير ا بي. السؤال بزاف كيتردد في الوطنيات، يعني عقلوا عليه مزيان وطريقه ديال الاجابه عليه. نشوفوا مثال اف دو اكس هي لا فونكسيون بولينوم موان اكس او كاري ناقص اكس زائد واحد. الوغ غنمونطريو ان اف دو اكس ايكال زيرو ادمي او موان اون سوليسيون سور لانترفال 0 2. يعني كاين اللي كيمشي كيحل المعادله، يعني داكشي ما عندوش اهميه. يعني الاهميه هنايا انني نخدم فاش كنلقى خصوصا هذا السؤال او موان اون سوليسيون كنخدم لو تيوريم دو فالور انترميديير. يعني غنبين الشرط الاول اللي هو اف كونتيني. دونك هنا عندنا اف est une fonction continue à l'intervalle 0 2 car c'est une fonction polynôme، يعني واضحه. وغنحسب ليماج ديال اف دو 0 و اف دو 2 وندير لهم لو برودوي. دونك غيعطيني 1 فوا موان 1 اللي هي موان 1. دونك موان 1 راه ستريكتومون نيجاتيف، دونك اوتوماتيكمون f de x est égal 0 admet au moins une solution sur l'intervalle ouvert 0 2. بالنسبه للتيوريم الثانيه كيتزاد عليها شرط ثالث، دونك اللي غنشوفوه من بعد. دونك الشروط نفسهم اللي كيكونوا في التيوريم الاولى f est une fonction continue على a b والبرودوي ديال لي زيماج هو ستريكتومون نيجاتيف. الشرط الثالث هو ان f خصها تكون ستريكتومون مونوتون على لانترفال a b.
ستريكتومون مونوتون يعني ستريكتومون كرواسونت او لا ستريكتومون ديكرواسونت. كنقول اوتوماتيكمون ان ليكواسيون اف دو اكس ايكال 0 ادمي اون اونيك سوليسيون الفا سور لانترفال اوفير ا بي. دونك ديك اونيك كتعلق بالشرط الثالث. اوكي كمثال يعني نكتفيو بنفس المثال اللي في الجهه اليسرى. دونك غنمونطريو ان اف دو اكس ايكال 0 ادمي اون اونيك سوليسيون. يعني بالنسبه للشرط الاول والثاني راه ديجا حققناه، بقى لي الشرط الثالث اللي هو ستريكتومون مونوتون. شنو كندير باش نعرف لا مونوتوني؟ يعني كنحسب لا ديريفي ديال لا فونكسيون كندرس لو سين ديالها. دونك بريم ديال لا فونكسيون اف هو ناقص عامل جوج اكس زائد واحد اللي هو نيجاتيف. كي درنا ليها كار كنبدا من لانترفال عندي اكس ابارتيان لانترفال 0 2، الوغ ان اكس محصوره بين 0 2 يعني كنبدا ندير التأطير، كنضرب في 2 في الاطراف وكنزيد واحد، ومن بعد كنضرب في موان. فاش كنضرب في موان يعني كيتقلبوا عندي الاطراف، يعني كيولي ناقص 5 على اليسار وناقص 1 على اليمين. كتهمني الجهه اللي على اليمين دونك اللي هي اصغر قطعا من 0. دونك لقيت اف بريم اصغر قطعا من 0. اذا اف est une fonction strictement décroissante. Donc par conséquent alors l'équation f de x égale 0 admet une solution unique à l'intervalle 0 2. من بين النتائج ديال الدرس ديال اليوم هو كيفاش نحسب ليماج ديال واحد لانترفال باغ اون فونكسيون كونتيني. دونك غيكون عندي جوج ديال الحالات، الا كانت اف اون فونكسيون كونتيني اي كرواسونت ولا كانت اف اون فونكسيون كونتيني اي ديكرواسونت. الوغ نبداو بالحاله الاولى، اف ديال واحد لانترفال فيرمي ا بي. الوغ كنلتزم بلي كروشي يعني كيبقاو مغلوقين، كنحسب ليماج ديال ا وليماج ديال بي. والحاله الثانيه يعني فاش كيكون عندي لانترفال سومي اوفير يعني مفتوح من واحد الجهه. الوغ الجهه فاش كيكون مفتوح كنحسب لا ليميت ولكن ادغوات. الا كان مفتوح على اليسار كنحسب ادغوات، كان مفتوح على اليمين كنحسب اغوش. وكنلتزم بالنسبه للجهه الاخرى كنحسب الصوره فقط لان عندي الكروشي مغلوق. اوكي الوغ كمثال على هذه الحاله اف دو اكس ايكال الين دو اكس، يعني تعرفنا على الين دو اكس انها تي فونكسيون كونتيني كرواسونت على لانترفال 0 بلس لانفيني، ولكن انا غنحسب ليماج فقط في لانترفال 1 2. دونك بالنسبه ل 1 2 يعني غنخلي لي كروشي مغلوقين وغنحسب الصوره ديال اف دو 1 والصوره ديال اف دو 2. دونك اف دو 1 لا غومبلاسيتها غتعطيني الين دو 1 اللي هي 0 و اف دو 2 هي 2. الوغ بالنسبه للانترفال الثاني اللي هو سومي اوفير من الناحيه ديال 0 كما شفنا في العلاقه غنحسب لا ليميت في الجهه اللي كتكون مفتوحه. دونك لا ليميت ديال اف دو اكس كوم اكس طون فيغ 0 بلس، وبالنسبه للجهه الاخرى اللي فيها 1 غنحسب الصوره فقط. دونك لا ليميت ديال الين دو اكس في 0 كما كنعرفوا من الخصائص ديال لا ليميت ديال الين هي موان لانفيني، وبالنسبه لاف دو 1 هي 0. بالنسبه للحاله الثانيه فاش كتكون اف تي فونكسيون كونتيني اي ديكرواسونت، الوغ ليماج ديال واحد لانترفال فيرمي اشنو كندير؟ كنبقى محتفظ بلي كروشي مغلوقين ولكن كنقلب لي زيماج، يعني ليماج ديال اف دو ا كتمشي على اليمين وليماج ديال اف دو بي كترجع على اليسار. دونك هاد الحاله واضحه. ولكن بالنسبه للحاله الثانيه فاش كيكون لانترفال سومي اوفير يعني مفتوح من واحد الجهه، الوغ شنو كندير؟ ديك لا ليميت كنديها للجهه الاخرى وحتى لي كروشي كيتقلبوا، يعني عوض كيكونوا مفتوحين على اليسار كيوليو مفتوحين على اليمين. اوكي كمثال اف دو اكس ايكال 1 سور اكس. الوغ 1 سور اكس كما تعرفنا عليها قبل في لي زيكزامبل ديالنا ديال الحصه اليوم ان اف اي تي فونكسيون كونتيني اي ديكرواسونت. دونك بالنسبه للانترفال فيرمي 1 2 يعني يكفي اننا نقلبوا لي زيماج، يعني ليماج ديال 2 تولي في اليسار وليماج ديال 1 تولي في اليمين. دونك غتعطيني مباشره هي 1 دومي 1. بالنسبه للانترفال سومي اوفير 0 1 دونك غنبدا باف دو 1 وغنحسب لا ليميت في 0 بلس وغنديها على اليمين. دونك غتعطيني فينالمون لانترفال سومي اوفير من ناحيه لانفيني، دونك غتعطيني 1 بلس لانفيني. اذا وصلنا لاخر حاجه غنشوفها في هذه الحصه اللي هي لا فونكسيون ريسيبروك. دونك انا عارف ان هذا الفيديو كان طويل بزاف وكانت حصه ماراثونيه ولكن ما عليكم سوى القتال. الوغ باش نبين تي فونكسيون ريسيبروك يكفي ان نبين هاد جوج ديال الشروط. خص تكون اف تي فونكسيون كونتيني على لانترفال ا بي و اف تي فونكسيون ستريكتومون مونوتون على لانترفال ا بي. الوغ كنقول ان اف ادمي اون فونكسيون ريسيبروك ديفيني على لانترفال ا بي، ولكن ماشي ا بي ولكن ليماج ديال ا بي. دونك لا فونكسيون ريسيبروك هي الداله العكسيه، يعني كاينه اف وكاينه اف على بويسونس موان 1. دونك ما كاينش لا بويسونس موان 1 بل فقط كتعني انها داله عكسيه. نشوفوا مثال.
المثال ديالنا دونك ديجا كنا تعرفنا عليه هو لا فونكسيون اف دو اكس ايت ايكال موان اكس او كاري ناقص اكس زائد واحد، والانترفال اي هو 0 2. دونك غنمونطريو ان اف ادمي اون فونكسيون ريسيبروك سور لانترفال اف دو اي. دونك هاد اف دو اي راه ضروري خصني نحدو، والتحديد ديالو راه تعرفنا في السلايد اللي شفنا قبل كيفاش نحددوه. دونك اول حاجه بينا حنايا قبل ان اف est une fonction continue et strictement décroissant. alors الشروط vérifie sur l'intervalle 0 2. donc automatiquement كنقول ان f admet une fonction réciproque sur l'intervalle f de 0 2. donc 0 2 غنحدو f de 0 2 عندي intervalle fermé وعندي fonction strictement décroissante. alors غيتقلبوا عندي لي زيماج، غتولي ليماج ديال اف دو 2 هي الاولى و اف دو 0 هي الثانيه. دونك غنعوض غتعطيني فينالمون ناقص واحد واحد. اذا ولله الحمد سالينا الجزء الاول ديال لي تيد دو فونكسيون. دونك كان الفيديو طويل بزاف ولكن انا حاولت نديطاي كل جزء منه يعني باش نفهموا المعلومه اكثر. دونك بقى الدور عليكم انكم تزيدوا تخدموا وتزيدوا تبراتيكيو الاشياء باش تعقلوا عليهم وتحفظوهم. دونك ما بقى ليا الا نقول لكم بون كوراج.